إنك تنوي تغير تخصصك أو مسارك في الحياة أو حتى أفكارك أو آرائك، هذا إشي كويس ودليل نضج في تفكيرك ودليل على أنك إنسان بفكر مش بس بيقلد. والسؤال إنه هذا الإشي صح أو غلط بيكون مربوط بالطريقة اللي عملت فيها الخطوة. إذا كنت قررت تغير بناء على هواك وتغيير جو واتباع للنفس، فأكيد نتيجتك رح تكون فيها أخطاء كثيرة ورح تدفع ثمنها. أما إذا كان هذا التحول عن تفكير وبحث واستشارة وعلم، فرح تكون نتيجتك تطور وتحقيق للأهداف وطموحات ما وصلتها قبل. وعلى فكرة هذا الإشي ما بيكون على مستوى الأفراد بس، فالوعي الفردي جزء من الوعي الجمعي وبيأثر عليه. وشفنا كيف في الحلقة الماضية إنه تحول بعض الأفراد كيف كان أثره، فصار الناس توجهها أكثر للأحزاب ذات التوجه الإسلامي، فانطلقت حركات زي الجهاد الإسلامي وسرايا الجهاد، وآخرها كان الأخضر. وحكينا عن مسارات التحول اللي صارت في منظمة التحرير، بين اللي أصر يستمر على طريق الكفاح المسلح وبين اللي اعتبر المسار السياسي جزء من النضال. وشفنا كيف ناجي العلي رصد تحولات الواقع العربي لدرجة إنه حنظلة ما رضي يحول وجهه. بالمقابل شفنا كيف أسرى صبروا لحد ما كسروا قيد السجن، لكن ما تحولوا عن نفس الطريق اللي انسجنوا عشانه، فنالوا شرف الشهادة. أما الشعب كله فرفض إنه يتحول عن درب التحرر وانطلق في انتفاضة شاملة ليحقق حلم التحرير. فهل راح يتحقق هذا الحلم اللي هو نفسه حلمي وحلمك وحلمك أنت، وهو نفسه حلم نضالي؟ الانتفاضة مستمرة، والشهداء والجرحى والأسرى في تزايد، والاشتباكات والعمليات برضه في تزايد، والمسار السياسي كان لسه بحاول يوجدوا له طريق. فلما وصل عدد الشهداء ل 400 شهيد و12,000 جريح، طلبت منظمة التحرير البدء بمفاوضات مقابل وقف الانتفاضة. بس كان في عندنا مشكلة، وهو الجواب عن سؤال مين بده يمثل الفلسطينيين بهاي المفاوضات. هل حيكونوا تحت اسم منظمة التحرير بقيادة عرفات، ولا باسم مصر اللي أصلاً فاتحة خط مع الاحتلال واستعادت جزء كبير من أراضي سيناء، ولا باسم الأردن اللي كانت الضفة لسه تحت إدارتها؟ بالنسبة للأردن كان شاعر برغبة الدول العربية ومنظمة التحرير إنهم مش حابين يكون هو الممثل عن فلسطين. ومع تراكمات سياسية بمؤتمرات وقمم وتصريحات، طلع الملك حسين في خطاب على التلفزيون الأردني وبنهاية شهر 7 سنة 1988 وأعلن قرار مفاجئ بفك الارتباط الإداري بين الضفتين بعد 38 سنة من الوحدة الكاملة، منهم 21 سنة احتلال للضفة. وصار اللي يمين النهر أردني ويساره فلسطيني رغم كل الروابط المشتركة بينهم. يعني مثلا نضال صار فلسطيني، أما معتز فصار أردني لأنه بالأردن وما قدر يطلع هوية الضفة، أما ناصر فعلق بغزة. وأكثر شيء كان ممكن يقدر يطلعه هو الوثيقة المصرية. وبدأت معاناة الفلسطيني مع قضية الهوية والانتماء. نضال كان حاسس حاله مكروه من الكل، أو لا بلاش مكروه، أو بما معناه خلص صار وقت تدبر أمورك لحالك. هو مش راضي يعترف بسلطة الاحتلال على أرضه، ولا هو شايف في حدا فلسطيني بحكمه. ووجوده في كل الدول العربية صار عليه علامة استفهام. فنام نضال على أمل يصحى على واقع أجمل، لأن الوضع الفلسطيني صار ولا بالأحلام. جولة عرفات للبحث عن حل وصلته هاي المرة للجزائر، اللي وقف فيها أمام المجلس الوطني الفلسطيني وخطب خطاب طويل كتبه الشاعر محمود درويش. أعطى مقدمة تاريخية طويلة وختمها بالانتفاضة، وبعدين أعلن إعلان مهم: اسمع يا فلسطيني منك له، استنادا إلى الحق الطبيعي والتاريخي والقانوني للشعب العربي الفلسطيني في وطنه فلسطين وتضحيات أجياله المتعاقبة دفاعاً عن حرية وطنهم واستقلالهم، وانطلاقاً من قرارات القمم العربية ومن قوة الشرعية الدولية التي تجسدها قرارات الأمم المتحدة، فإن المجلس الوطني يعلن باسم الله وباسم الشعب العربي الفلسطيني قيام دولة فلسطين فوق أرضنا الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف. وبعديها كمل عن رؤيته لفلسطين من وجهة نظر واللي سمع واللي مش سامع يسمع، والحاضر يعلم الغايب. الفلسطيني صار عنده دولة واستقل فعلياً. أنا بحكي جد بمزحش ترى. هذا الخطاب تم اعتباره خطاب الاستقلال، وهذا اليوم 15/11 سنة 1988 صار يوم الاستقلال. بس عشان ما نضحك على بعض، الموضوع كله خطابات وقرارات، والأرض لسه صاحبها فيها بس المنظمة مش عليها.
وعرفات كان يمشي خطوة خطوة ليوصل للهدف اللي بده إياه، وهو إقامة دولة فلسطينية على أي مساحة بيقدر يحصل عليها. بس كان ماشي على مبدأ إنه بنقيم دولة فلسطينية بخيالنا وحلمنا لحد ما نقيمها على الواقع بأي طريقة بنقدر عليها، وحط لي خط تحت أي طريقة برضه تحت بنقدر عليها. ما هي الأفكار والأحلام والخطوط ببلاش، وبرضه التيكيتات ببلاش. فقرر عرفات يطلع للأمم المتحدة ويلقي خطاب باعتبار إنه فلسطين عضو في الأمم المتحدة، حتى لو بصفة مراقب فقط. بس المفاجأة الصادمة كانت إنه أمريكا رفضت تعطي عرفات فيزا حتى لو بده يزور مقر الأمم المتحدة في نيويورك. وشو الحجة الأمريكية؟ إنه عرفات شارك بأعمال إرهابية قتل فيها أمريكيين. طبعا هذا مخالف لقوانين الأمم المتحدة والقانون الدولي، بس طبعا هي أمريكا وشكلها كانت زعلانة عشان عرفات أعلن قيام الدولة الفلسطينية. فتخيلوا إنه الجمعية العامة للأمم المتحدة نقلت اجتماعها لجنيف في سويسرا، ومندوبين كل دول العالم تغيرت مخططاتهم لأنه الست أمريكا بدهاش تعطي فيزا لعرفات. ورغم كل الصعوبات عرفات كان مصر إنه ما يوقف إشي بطريقه حتى أمريكا نفسها. فشو حكى في خطابه في 13/12 سنة 1988؟ حكى: كان الحلم الذي يراودنا أن نقيم دولة فلسطين الديمقراطية، وكم كانت دهشتنا كبيرة عندما رأينا المسؤول الإسرائيلي يفسر هذا الحلم الفلسطيني على أنه مخطط يستهدف تدمير كيانه والقضاء عليه. عرفات بخطابه كان فعلياً رايح يعرض ما سماه هو سلام الشجعان، وقدم مبادرة سلام فلسطينية طلب فيها عقد لجنة تحضيرية لمؤتمر دولي للسلام، نشر مؤقت لقوات الأمم المتحدة في فلسطين، وحكى بالحرف إن منظمة التحرير الفلسطينية ستعمل للوصول لتسوية سلمية شاملة بين أطراف الصراع العربي الإسرائيلي، بما في ذلك دولة فلسطين وإسرائيل والدول المجاورة الأخرى. لقد أتيت لكم باسم شعبنا باسطاً يدي لنصنع السلام الحقيقي، السلام القائم على العدل. إذا بدكم تقرأوا نص الخطاب كله شوفوا في المصادر تحت، بس الخلاصة هذا الخطاب كان فيه اعتراف صريح وواضح بإسرائيل، وفوق هذا الاعتراف طلب عرفات منهم السلام. فكيف رد الاحتلال على هاي المبادرات؟ فتح باب الهجرة لاستقبال اليهود المهاجرين بعد ما بدأت ملامح انهيار الاتحاد السوفيتي، وازدادت حالات اقتحام المسجد الأقصى واستهدافه، ووصلت لحد اكتشاف كمية من القنابل وضعتها وحدة من الجماعات اليهودية فيه. بالنسبة للأخضر هذا التوجه كان مرفوض، واشترط الأخضر للمشاركة في المجلس التشريعي إنه يكون عن طريق الانتخابات مش التعيين، وسحب الاعتراف بإسرائيل والتمسك بكون فلسطين من النهر إلى البحر. هذه من ناحية سياسية. أما من الناحية الميدانية طبقت هذا الرفض بأول عملية خطف جندي من الأراضي المحتلة سنة 1948 الرقيب آفي، وقتلته ودفنته، وما اكتشف الاحتلال موقعه إلا بعد أشهر بعد ما انشقت الأرض وطلعت ريحته. وبعديها بكم من شهر خطفت الجندي إيلان سعدون وقتلته، بس جثته ما لقوها إلا بعد 7 سنين. هلكوهم ضغط نفسي بهالفترة، لكن الاحتلال كان ردة فعله على هاي العمليات بأنه أعاد اعتقال الشيخ المقعد أحمد ياسين مرة أخرى، ولاحقاً حكمته المحكمة بالحبس المؤبد مرتين، والشيخ أصلاً عمره كان بهداك الوقت 60 سنة. وعشان تكونوا بالصورة أنتوا بتعرفوا أنه الحكم بالسجن المؤبد يعني 25 سنة، وهذا الكلام خاطئ. الاحتلال بقوانينه بيعتبر المؤبد هو حكم مدى الحياة. بنص الحلم الفلسطيني بإقامة دولة وبأي ثمن من الأثمان وعلى أي قطعة بنقدر نحصل عليها بيطلع كابوس، مش بس بيغطي على الحلم الفلسطيني، لا، على الحلم العربي كمان. وتفاجأ العالم كله لما قرر الرئيس العراقي صدام حسين إنه يغزو الكويت، والكويت من بداية احتلال فلسطين كانت داعم كبير. وحكينا بالحلقات الماضية عن مواقف الكويت وارتباطاتها بالقضية الفلسطينية، وأصلاً هي احتضنت جالية فلسطينية كبيرة جداً وأعطتهم حريات واسعة. فوقع هذا الغزو كان صعب على الكويتيين وعلى الفلسطينيين وعلى الخليج وعلى العرب كلياتهم، لكن للأسف انقسموا في موقفهم بين معارض لغزو الكويت وهذا كان موقف الأخضر، وبين مؤيد للعراق ودعم لصدام حسين وهذا للأسف كان موقف منظمة التحرير بقيادة ياسر عرفات. لكن هذا الموقف جر الويلات على الفلسطينيين في الكويت خاصة وفي دول الخليج بشكل عام، فتوقفت عنهم جميع المساعدات، بل وحتى صار في عمليات ترحيل كبيرة. نسبة كبيرة منهم رجعوا على الأردن. طبعاً إذا العرب دخلوا بأزمة كبيرة وغير مسبوقة، فكركم اليهود بسكتوا؟ أبداً، بالعكس لعبتهم استغلال المواقف زي هيك. ويوم 8 أكتوبر سنة 1990 كانت الناس نازلة تصلي الفجر بالأقصى، كانت الناس تيجي بأعداد كبيرة، ما هو فيش شيء يمنعهم، لا حواجز ولا حدود.
وبهذا اليوم بالذات حتى ما كان في تفتيش على الأبواب، كان في تحشيد أصلاً، وبرضه كان الوضع متوتر. وحضر آلاف المصلين، الآلاف على صلاة الفجر، لأنه كان في حكي إنه المستوطنين بدهم يقتحموا بأعداد كبيرة، ومش بس عشان يقيموا صلاة توراتية في المسجد، لا، هاي المرة في مستوى عربد جديد عشان يحطوا حجر الأساس لهيكلهم المزعوم. بعد الصلاة كانت الأمور هادية لحد ما طلع صوت صراخ النسوان على سطوح قبة الصخرة. العالم ركضت تشوف شو الموضوع، واللي طلع فيه نسوان مغمى عليهم من قنابل الغاز اللي رمتها قوات الاحتلال من شبابيك المدرسة التنكزية عند باب السلسلة. فرد المصلين عليهم بالحجارة وعلى باب المغاربة ودبكت، واقتحم الجيش الأقصى وقلب الأقصى لساحة حرب، إطلاق عشوائي للرصاص الحي والمطاطي والقنابل. صحت القدس كلها على صوته، وارتفع صوت مكبرات المسجد الأقصى بتنادي أنقذوا المسجد الأقصى المبارك، أنقذوا المسجد الأقصى المبارك. مذبح حقية صارت في الأقصى، الشباب رؤوسها تفجرت من رصاصات القناصة، وتحاصر المصلى القبلي، والشباب فعلياً شافت الموت قرب كتير، فقررت يكون آخر عمل إلها هو الصلاة، وبدأوا صلاة الجماعة. ومثل ما كانوا متوقعين هجم عليهم ضابط ورشهم كلياتهم، ودعس على راس الإمام وهو مستشهد. المصلين دافعوا عن المسجد بصدورهم وثباتهم، واستشهد في هاي المذبحة 21 فلسطيني، وانجرح المئات منهم. وطبعاً ما وضعوا أساس الهيكل تبعهم، والمسجد الأقصى ضل مسكر لمدة يومين. هاي الأحداث ما كانت راح تمر مرور الكرام على الناس، لكن الغريب إنه الرد أجا من برا الحدود. فبعد المذبحة بشهر عبر سلطان العجلوني نهر الأردن، وعمره كان 17 سنة بس، وقتل رائد إسرائيلي من شرطة حرس الحدود، وهجم على جندي تاني بس سلاحه تعطل فاعتقله. وبعديها بأسبوعين هاجم جندي حدود مصرية قافلة إسرائيلية قريبة من الحدود، وأطلق عليهم أكثر من 400 رصاصة، فقتل منهم 21 شخص، كان واحد منهم عميد كبير بالموساد. وبرضه كمان جندي إسرائيلي شافوا الجندي أيمن قبل فترة وهو بنظف بوستاره يعني بوته بالعلم المصري، فكان انتقام أيمن لعلم بلاده وللمسجد الأقصى. واستمرت العملية تقريباً ثلث ساعة. رجع بعديها أيمن وسلم حاله للسلطات المصرية. لكن الرد الأصعب كان لما تسلل 3 شباب أردنيين، مروان عرندس وخليل زيتون ورائد الصالحي، عن طريق وادي عربي على الحدود، وهاجموا باص جنود تابعين لسلاح الجو الإسرائيلي. وبعد ما وصلت التعزيزات استمرت الاشتباكات لمدة 5 ساعات، وكانت النتيجة مقتل وإصابة 79 جندي وضابط إسرائيلي، واستشهد الشباب الثلاثة. هاتوا نرجع للكابوس. الغزو العراقي كان لسه مستمر، لكن أبعاده صارت دولية، وفرض مجلس الأمن حظر جوي وحصار كامل على العراق. ثم طلع قرار من مجلس الأمن باستخدام القوة لتحرير الكويت، وتدخلت القوات الأمريكية لتحرير الكويت، وبدأ القصف الجوي على العراق. لكن صدام حسين كان مهدد إنه إذا بنقصف العراق رح يقصف الاحتلال، وفعلا ثاني يوم نفذ صدام تهديده وقصف تل أبيب، واستمر القصف على عدة ضربات وعدة أيام. وكان وقع هاي الصواريخ عنيف بشكل كبير بالنسبة للإسرائيليين، كانت حياتهم رعب، لأنه كان في عندهم تخوف إنه يكون فيها مواد كيماوية. وبالنسبة للعرب والفلسطينيين خصوصاً كان إنجاز عظيم غير مسبوق، وطلعت مظاهرات في عدة دول دعم للعراق، وهذا الإشي زاد الخلاف بين الدول العربية. أما بالنسبة للأمريكيين فضغطوا على الاحتلال حتى ما يرد، واستمروا بقصف القوات العراقية على مدى أكثر من شهر، قصف خيالي وقطع إمدادات عن الجيش العراقي في الكويت، فأنهك الجيش كله. ثم أعلنت قوات التحالف عملياتها البرية لتحرير الكويت اللي كان فيها أصلاً مقاومة شعبية كبيرة، فأعلن صدام حسين انسحابه وأعلن تحرير الكويت بتاريخ 26 فبراير سنة 1991. لكن هاي الحرب فتحت الباب أمام التدخل الأجنبي وخصوصاً الأمريكي في منطقة الخليج. بيوم من الأيام قرر يكتب وصيته، فعلياً هاي كانت وصيته الثانية. الأولى كتبها بعد معركة الكرامة لما حس إنه الأمة داخلة لمرحلة حاسمة من الكفاح الفلسطيني، وفعلاً كان صادق، كانت لحظة انتصار، فكان الأمل بعديها كبير. أما هاي المرة فهو بكتب الوصية وكان شايف إنه النهاية قربت، مش بس إله بل لحركة فتح. مش أنا اللي بحكي هذا الكلام، كلمات وصيته هي اللي بتوصف الحالة اللي وصلتها الحركة، وكأنها في لحظة انكسار والأمل بعديها مش بعيد. باختصار هاي وصية صلاح خلف أبو إياد، الإيد اليمين لياسر عرفات، رفيق الطفولة ورفيق تأسيس حركة فتح، والمسؤول عن كل أجهزتها. ما بنحكي عن شخص قليل، بس عشان تفهموا شو كان قصده بوصيته لازم أذكركم بوحدة من خطاباته المشهورة، لما سأل سؤال وهو مستغرب: هل يا ترى إحنا
بإيدينا نوقف الانتفاضة. مين هالحمار اللي في الدنيا بفاوض، بوقف سلاحه وبرميه وبروح يفاوض، إلا الذي يريد أن يخدم أعدائه. ولذلك سلاح الانتفاضة بأيدينا هذا أقوى سلاح إلى جانب الكفاح المسلح. كنت حابب أفسر وأعلق وأشرح، بس هيك جاييني شعور قوي إنه كل واحد فيكم قادر يفهم شو المقصود، صح؟ طيب تعالوا شوفوا شو حكى بوسيطه اللي كتبها بخط إيده وحط عنوانها الشهداء الأحياء، اللي وصفت قيادات فتح بهاي الفترة. منهم من استشهد وهو راض عن استشهاده، بل قد يكون سعى إليه. ومنهم من يقاوم ولكن باستهتار لأنه يشعر أن لا فائدة. وهناك من يقاوم بشراسة ولكن بدون جدوى، فالموت البطيء أقوى من مقاومته. هو قاعد بيحكي عن لحظة انسداد في الأفق والرؤية للناس اللي بالمجال العسكري، وكأنه انتهى دورهم وصار التركيز على السياسي فقط، فترك التلميح ودخل بالصريح. إذا كان هذا هو وضع اللجنة المركزية مع ياسر عرفات، فلماذا لا نكون كلنا أبو جهاد ونموت مطمئنين أننا استشهدنا، فلعلنا بموتنا نكون أكثر فائدة من حياتنا. اتذكر رفيق دربه أبو جهاد اللي ما رضي يبدل فنال شرف الشهادة وصار يتمناها مثله. ما هو بدوش يكون حمار. وبكمل: أليس من الأفضل أن نكون شهداء حقيقيين مع الشهداء الذين سبقونا، بدل أن نكون شهداء أحياء نمثل شهادة الزور ونمارسها يوميا؟ الموضوع هون تغير عند أبو إياد، بطل يعتبر ترك العمل العسكري غباء ويشبهه بالحمار، صار يعتبره شهادة زور، فأخذ قرار وحكى: بالنسبة لي لن أكون من الشهداء الأحياء، والله على ما أقول وكيل وشهيد. وتحقق لأبو إياد ما يتمنى، استشهد، بل تم اغتياله في ظرف غامض، في لحظة غامضة من قبل أشخاص غامضين. تم اغتياله في تونس في عز انشغال العالم بقوات التحالف اللي أجت تحرر دولة عربية من دولة عربية تانية، وكأنه كعرب ما فهمنا شو يعني احتلال بعد كل هالسنوات. استشهد أبو إياد وانكسر حاجز جديد أمام قطار السلام اللي مش راضي يوقف. وصلت لمحطة جديدة، المكان مدريد والزمان 30/10 سنة 1991، والراعي الذهبي الولايات المتحدة الأمريكية. كانت مستحيل تخلي حدا يسبقها بهذا الشرف. الراعي الفضي كان بريطانيا، أما الراعي البرونزي فكان الاتحاد السوفيتي. ما هو كان خلص بشطب وبنهار رسمي، أما الهدف كان سلام دائم بين الدول العربية وإسرائيل. خلص الجماعة قرروا يسكروا كل الملفات. أما عن المشاركون فكانوا وفد سوريا ووفد مصر ووفد لبنان ووفد الأردن وفلسطين مع بعض. الأردن وفلسطين كانوا مع بعض، يعني ليش؟ قصة طويلة صعب أحكي لكم إياها هلأ. وأخيراً الوفد اللي جاي غصب عنه حرفياً، الوفد الإسرائيلي طبعاً، وشارك ممثلين من الدول العربية وأوروبية. أما الغياب فكان لمنظمة التحرير الفلسطينية. إيش يعني المنظمة لا مسموح تحضر ولا في تمثيل مستقل لفلسطين؟ خلص هذا اللي صار، وهذا شرط حضور الاحتلال أصلاً. ما رضيوا يتنازلوا يكون في اسم فلسطين. أهلاً وسهلاً في مؤتمر مدريد للسلام. أما إذا بتسأل عن الأخضر فأكيد ما كانت حاضرة، وأخذت موقف معارضة أي اتفاق سلام مع الاحتلال والتعامل معه بالحل العسكري ومعه فقط، يعني مش مع أي طرف فلسطيني تاني أو مع أي بلد عربي أو أجنبي. طيب شو نتيجة المؤتمر؟ النتيجة الحقيقية كانت إنه هذا كان أول اجتماع بين الاحتلال والعرب، واللي اتفقوا عليه إنه لازم يحكوا مع بعض. بحكي جد، والله ما اتفقوا يحكوا مع بعض بشكل جماعي، وانتهى المؤتمر الدولي للسلام. وكان الحل إنه تصير جلسات ثنائية بين الاحتلال والدول العربية. وبعد فترة انتهت الجلسات الثنائية بدون أي نتيجة، وانتهى عصر الاتحاد السوفيتي وانهار واستقال رئيسه. وانتهى عهد الرئيس الأمريكي جورج بوش الأب لأنه خسر الانتخابات قدام بيل كلينتون. وانتهى عهد رئيس الوزراء الإسرائيلي إسحاق شومير لأنه خسر الانتخابات قدام إسحاق رابين. استنى شوي، في إشي وبدأت الاتصالات السرية بين منظمة التحرير وبين الاحتلال. خلص بعد هيك ما فيكم تتفاجئوا. زخم الانتفاضة خف شوي لأنه بلشت تنتشر عدوى السلام حتى بين الشعب. ومثل ما في ناس كانت بتشتغل على خط السلام، كان في ناس مصرة إنه ما في تسلم سلاحها وتكمل طريق القتال. ومثل ما في ناس بتدخل راس السنة باحتفالات، في ناس كانت تدخل راس السنة بعمليات. لأنه يوم 1/1 سنة 1992 نفذت عملية اغتيال للحاخام الأكبر لمستوطنة كفار داروم في دير البلح وسط قطاع غزة بإطلاق النار عليه من مسافة 0. بس مش هذا الاشي اللي كان مميز. المميز كان انه بيان العملية كان لأول مرة باسم القسام، الذراع العسكري للأخضر. في ناس تفاجأت وقتها،
هلا هو فعليا ما كانت أول عملية بنفذها الأخضر بعناصره العسكرية، بس هاي أول مرة بيرتبط اسم الكتائب باسم الأخضر. قبل هيك بتكون العمليات يا باسم تاني أو باسم القسام لحال، بس خلص هلأ صاروا معروفين وصاروا مطلوبين. في البداية كانوا 5 مجموعات مسلحة في قطاع غزة شكلوا نواة الكتائب، وكانت مشكلتهم الكبرى صعوبة توفير السلاح اللي حرفياً كانوا بدوروا عليه بالقطعة، لأنه الاحتلال كان بيعتقل أي حدا بيسأل سؤال عن السلاح، وأكيد اللي بنمسك عنده سلاح. فالشباب كان عندهم شوية خناجر وسكاكين، بعديها دبروا مسدس بدون رصاص، وبعديها رشاش بدون رصاص، وبعد 3 أشهر قدروا يدبروا أول 15 رصاصة لقوهم بالصدفة في مكب نفايات تابع للاحتلال. وأول ما توفر السلاح نفذوا عمليتهم، وكانت هاي الرصاصات من نصيب الحاخام اللي طلع مسؤول أمن المستوطنات، وانسحب الشباب لمواقعهم بسلام. واستلمت الراية كتيبة ثانية كانت بتجهز لعمليتها اللي كانت بعد 5 أشهر، نصبوا في كمين لرئيس شرطة الاحتلال في قطاع غزة، وهاجموه وأطلقوا النار على سيارته وعلى السيارة الثانية وراه اللي كان فيها عناصر للمخابرات اللي هم الشباك. ممكن تكون هاي العملية ما حققت هدفها باغتيال رئيس الشرطة، بس هاي كانت أول عملية للقسام بيستهدفوا فيها عناصر عسكرية، وكانت أول عملية بتم التخطيط إلها بشكل جيد بالتنسيق والتعاون مع باقي مجموعات الكتائب. وكانت العملية بقيادة القسامي عماد عقل، وانسحب المقاتلون لقواعدهم بسلام. واستمر عماد في تنفيذ العمليات وانتقل للضفة ودرب الشباب ونظمهم ونفذ عمليات نوعية بالخليل، وبدأ العمل القسامي في الضفة ثم رجع عماد لغزة. ضاق الخناق على الاحتلال، أي هو ما صدق يحاول يسيطر على منظمة التحرير ولا على الانتفاضة ولا على فتح، ولا بروحوا بيطلعوا له شباب القسام اللي هو أصلاً ما كان بيعرف من وين بيطلعوا له، وكثرت عمليات إطلاق النار وحتى خطف الجنود وقتلهم. فالقسام خطف الجندي آلون كارفاتي وقتلوه، وبعديها الرقيب نسيم توليدانو قتلوه لأنه الاحتلال ما استجاب لمطالبهم بالإفراج عن الشيخ أحمد ياسين مقابل إطلاق سراحه. فبعد هذا الحدث خلص قرر الاحتلال ينتقم من كل إشي، بده يحل المشكلة من جذورها، وكالعادة الاحتلال له أساليبه المعروفة. فقرر في عز فصل الشتاء مع نهاية هالسنة الحزينة عليه اعتقال 1300 شخص من أنصار الأخضر وابعاد 416 شخص من قيادات حركة الأخضر والأسمر لمنطقة مرج الزهور في المنطقة الحدودية أقصى جنوب لبنان، وانتركوا هيك بالعراء يدبروا حالهم بالنوم والأكل والشرب. الاحتلال فكر بالحركة هاي إنه خلص راح يريح راسه وتهدى الانتفاضة بعد ما أبعد الروس الكبيرة، بس اللي ما كان حاسب حسابه صح إنه العالم كله شاف شو بيسوي 400 شخص على الحدود وكيف بدبروا أمورهم وشو قصتهم ومين هم أصلاً، ومين اللي كان يتفاهم مع الإعلام والناطق الرسمي باسم المبعدين؟ الدكتور عبد العزيز الرنتيسي. فالاحتلال بدل ما يحل مشكلة راح فتح على حاله أبواب مشاكل. لا بالله عليك شو بتتخيل يصير لما تجمع كل هالعدد من القيادات مع بعض؟ بالنسبة إلهم قلب معسكر تدريبي إيماني وتعليم دورات وحشد طاقات وتوسيع علاقات، إشي فل أوبشن. والمشكلة يا ريت العمليات وقفت، بالعكس صارت نوعية أكثر، فصار في عمليات خطف جنود وقتلهم وعمليات إطلاق نار، ونزلت شغلات جديدة على الساحة، عمليات دعس وسيارات مفخخة. أما الهبرة الكبيرة كانت عملية تفجير باص. كبرت القصة ووصلت مجلس الأمن، وتأكد الاحتلال إنه عمل حركة عبيطة، فطلع قرار من مجلس الأمن بعودة كل المبعدين، وتم إرجاع المبعدين كلهم على شكل دفعات خلال سنة 1993. التوجه العام الإسرائيلي مع فكرة رئيس الوزراء الإسرائيلي الجديد إسحاق رابين إنه يعطوا حكم ذاتي للفلسطينيين في الضفة والقطاع عشان يبعدوا عن حالهم شبح العمليات والانتفاضة. بس خلص العدس استوى. متذكرين لما حكينا إنه بعد مؤتمر مدريد كان في جلسات ثنائية، وبعديها بدأت اتصالات سرية بين منظمة التحرير وبين الاحتلال. فبعد 14 جولة في 10 عواصم حول العالم كان آخرها في عاصمة النرويج أوسلو، تم الاتفاق فيها على إعلان المبادئ الفلسطيني والإسرائيلي. واطمأن رابين بزيادة لما وصلوا رسالة مباشرة من عرفات بتاريخ 9/9 سنة 1993 وضح له فيها 4 نقاط كل واحدة أقوى من الثانية. بس بالمختصر تعترف منظمة التحرير بحق دولة إسرائيل في العيش بسلام وأمن، وتقبل قرار مجلس الأمن رقم 242 وقرار 338. تلزم المنظمة نفسها بالحل السلمي للصراع بين الجانبين من خلال المفاوضات.
تدين المنظمة استخدام الإرهاب والعنف وستلزم كل عناصرها بذلك. إن بنود الميثاق الفلسطيني التي تنكر حق إسرائيل في الوجود لم تعد ساري المفعول. وختم الرسالة بالمخلص ياسر عرفات رئيس منظمة التحرير الفلسطينية. أي شو بدك أحسن من هيك؟ مش بس العدس استوى، لا، الطبخة كلها كانت جاهزة. بس المعازيم وين كانوا؟ كانوا في البيت الأبيض في العاصمة الأمريكية واشنطن، اجتمع فيها كل محبي السلام في الشرق الأوسط بتاريخ 13/9 سنة 1993، بس عشان يوقعوا على إعلان المبادئ الفلسطيني الإسرائيلي اللي صار يعرف بالمختصر اتفاق أوسلو. وكانت لحظة حاسمة غريبة لما سلم رئيس منظمة التحرير الفلسطينية ياسر عرفات على رئيس الوزراء الإسرائيلي إسحاق رابين. أما إذا مهتمين تعرفوا شو بنود الاتفاق، الانسحاب الإسرائيلي من الضفة الغربية وغزة على مرحلتين. المرحلة الأولى مدتها 6 أشهر وبصير خلالها مفاوضات تفصيلية على هاي الأمور. على سبيل المثال انسحاب الاحتلال من غزة وأريحا فقط، تشكيل سلطة فلسطينية في الضفة وقطاع غزة مهمتها التركيز على الأمن الداخلي، يعني زي الشرطة وقضايا مثل الصحة والتربية وهالأمور الاجتماعية والسياحية. أما أي إشي بخص الأمن الخارجي زي جيش وأسلحة وحدود فهذا مش شغلها. السماح للفلسطينيين بالحصول على دعم اقتصادي خارجي، تشكيل مجلس تشريعي فلسطيني منتخب تحت إشراف دولي، بس تفاصيل الانتخابات بتفقوا عليها بعدين. السماح بتشكيل مؤسسات الخدمة المدنية لإدارة أمور الكهرباء والمي والبنوك والبيئة وهالسوالف، شغلات وجعت راس يعني. هلا هاي كلها الشغلات المستعجلة، بعديها بتيجي المرحلة الثانية وهاي حطوا لها 5 سنين، يعني على حسبتهم مفروض تيجي سنة 1998. وشو بكون صار خلالها؟ انسحاب الاحتلال من باقي مدن الضفة الغربية وانتخابات عامة للمجلس التشريعي اللي مهمته يشرف على السلطة الفلسطينية، وبتكون الشرطة الفلسطينية انتشرت في كل أنحاء قطاع غزة والضفة، وتشكيل لجنة فلسطينية إسرائيلية مشتركة لحل أمور الخلاف وللتعاون. يعني هيك ما يروح بالكم لبعيد. وبس يعني هلا رح تحكي لي ما هو لسه في مليون شغلة تانية مهمة، لا تخاف ما نسيوها. القضايا الكبيرة صعب هيك يتم الاتفاق عليها بسهولة، فشو اتفقوا؟ إنه بس تخلص هاي الشغلات الصغيرة بعديها ب3 سنين بنعمل مفاوضات جديدة وسموها مفاوضات الحل النهائي عشان يتفقوا على القضايا الكبيرة. زي شو مثلا؟ يعني القدس، المستوطنات والمستوطنين واللي فيها، الترتيبات الأمنية والمواقع العسكرية والحدود والمي. هاي الشغلات صح مهمة بس بتتحمل التأجيل، فيش داعي نوجع راسنا فيها هلا. وهذا ما تم التوقيع عليه في اتفاق أوسلو. قبل توقيع اتفاق أوسلو بيوم واحد، يعني وتحديدا ب 12/9، طلع عماد عقل مع 2 شباب من القسام وعملوا كمين لجيب إسرائيلي في بيت مهجور بحي الزيتون في قطاع غزة قريب على مسجد مصعب بن عمير. ولما مر قدامهم رشوا 3 جنود موجودين فيه وقتلوهم وأخذوا سلاحهم، ثم انسحبوا بسلام وتركوا ورقة جنب جثث الجنود اللي ضلوا متروكين في الشارع لمدة 3 ساعات إنه هاي العملية من تنفيذ القسام. لكن المفاجأة الأكبر كانت إنه هاي أول عملية للكتائب بتكون مصورة وتسجلت باسم عملية مصعب بن عمير. صورة هاي العملية ومشهد الجنود وهم مرميين حوالين الجيب كانت اللحظة اللي صحي فيها نضال من نومه. كانت اللحظة اللي صحي فيها نضال من نومه، صحي راسه بوجعه من كمية الشغلات اللي حلم فيها، مش عارف شو اللي منها حلم وراح يطير وشو اللي منها رؤية وراح تصير. بس هو استوعب إنه كان بيحلم بانسحاب الاحتلال وإنه في جزء من فلسطين تحرر وإنه الفلسطيني صار يحكم حاله بحاله وإنه تل أبيب انقصفت وصار في إشي اسمه كتائب القسام والمقاومة تطورت وصارت تعمل عمليات. ياه ما أعظم من حلم، وهذا كان حلم نضال. بنشوفكم في الحلقات الجاي. السلام عليكم.